شحال هو المجموع ديال 8 زائد 4؟ دغيا حسبتيها في راسك ولقيتيها هي 12. برافو عليك. دابا قول لي شحال هو ال résultat ديال 4653 مقسومة على 6 بلا ما تستعمل ال calculatrice. سير على الله. باش تجاوبني خاصك ورقة وستيلو وتجلس في شي بلاصة دير العملية الحسابيه كاملة وتلقى الجواب. واكبر غلط كنديروه هو اننا ما كنتعاملوش مع حياتنا بنفس الطريقة. اهم التساؤلات اللي عندنا في حياتنا واللي هما شكون انا، شنو الهدف ديالي في هذه الحياة، شنو باغي ندير في حياتي، كتحاول تجاوب عليهم غير في راسك بالزربه في بلاصة ما تجلس وتاخذ ورقة وستيلو وتعطيهم الوقت. الدماغ اللي ما قدرش يحل لك هذه العملية الحسابيه الثانية اللي عطاتك بالزربه عمره ما غادي يجاوبك على التساؤلات ديال حياتك الا ما عطاتيهش ورقة وستيلو وخليتيه يفكر. كان معكم ال coach احمد. سير على الله.